السلام عليكم ويا صباح الفل عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وفي احسن حال. صباح الفل والياسمين والهنا والسرور وكل حاجه حلوه عليكم. النهارده ان شاء الله معانا فيديو حلو جدا جدا، هو فيديو توفير، ازاي نوفر ونعمل ميزانيه حلوه تكفينا ونقدر ان احنا نعيش في الزمن اللي بقى يعني صعب جدا ده. النهارده ان شاء الله معانا ميزانيه 1700 جنيه باذن الله هتكفي وتوفي ل4 اشخاص. ما شاء الله ميزانيه جميله جدا جدا وكل الاسعار. وبصوا حاجه كده ما شاء الله، تعبت جدا عشان اجيب لكم الاسعار وعشان اعمل لكم الفيديو ده، علشان كده اتاخرت عليكم شويه، بس الحمد لله خلاص كملتها ووصلنا للنهايه. وتابعوا معايا الفيديو، ولو عجبكم ما تنسوش تحطوا لايك. هنسمي الله ونصلي على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وزيد وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. النهارده زي ما انتم شايفين كده في اول اليوم انا كنت خارجه رايحه اعمل التطعيمات لاولادي، فزي ما انتم شايفين كده يعني قلت اخدكم كده واحنا ماشيين تتفرجوا كده ايه معايا ونشوف كده النهار الحلو ده. كانت الشمس طالعه بعد يعني فتره كبيره قوي، كانت الشمس غايبه عننا كده ومهلتش علينا ابدا، فقلت بقى بدل طلعت كده وشكلها حلو اصور معاكم ايه اللقطتين دول، ونتكلم النهارده في الميزانيه بتاعتنا. وان شاء الله النهارده هقولك ازاي توفري وتدبري وتعيشي يعني الى حد ما حياه كويسه. هنستغنى عن حاجات وهنبدلها بحاجات وكده. ان شاء الله الفيديو يكون ممتع وتستفيدوا منه باي حاجه. بحب اعمل نوع من انواع الفيديوهات دي لان انا بحس ان هي كده اكتر افاده، عكس ما انا اطلع لك بروتين وخلاص اللي احنا هنعمل مع بعض شويه حاجات بتتنشطي وتشجعي الحاجات الحلوه دي. ولكن انا بحب ان انا في فيديوهاتي اديك فكره واديك يعني معلومة تفيدك وتستفيدي منها علشان الفيديو يكون هادف. ده كل اللي انا بعمله، يعني نستغفر ونصلي على سيدنا محمد ونسبح ربنا، وكمان نتكلم في حاجات مهمة جدا لتربية ولادنا لتعليمهم، كمان يعني ازاي ان احنا نعيش، ازاي ندبر امورنا ونوفر، ازاي يعني نكبر دماغنا من حاجات كتير. فباذن الله الفيديوهات بتاعتي هتكون فايدة ومش وقت بنضيعه وخلاص. يعني ده كل اللي في دماغي والله العظيم، يعني اكتر حاجة بفكر فيها ان انا اعمل حاجة تكون هادفة، ويعني مش حاجة بس اللي انا ادخل اخد عليها مشاهدات ولايكات وحاجات من ده، حاجات من دي. انا كل اللي بفكر فيه ان انا اعمل حاجة تفيد يعني تفيد كل الستات، فاهميني؟ النهارده بقى عايزه اقول لكم ان انا جايبه لكم الميزانيه ما شاء الله جميله جدا. جبت لكم الميزانيه دي انا غايبه فيها قوي لان انا مش في مصر، فالاسعار مش عارفاها كويس، بس انا يعني حاولت على قد ما اقدر ان انا اجيب لكم الاسعار يعني بالظبط، يعني هي الاسعار اللي انا بشوفها وبسأل عليها اهلي وكده. يعني المهم يا بنات زي ما انتم شايفين كده، هنا كنت جايبه نسكافيه وكاكاو، وكنت جايبه كمان اللبن واللي هي رقم 1 كمان اللي هو بتاع الشمعة دي، لان عيد ميلاد ابني النهارده ان شاء الله. باذن الله هنعمل مع بعض فيديو حلو جدا لعيد الميلاد. وكنت جايبه برضو شويه حاجات تانية نسكافيه نسكويك وحاجات من دي برضو باذن الله هوريها لكم. ولكن خلينا النهارده نتكلم بقى ونبتدي في الميزانيه بتاعتنا المهمه جدا جدا دي. بصوا يا بنات، احنا النهارده هنحدد لكل حاجه مبلغ معين، يعني باذن الله هنحدد الحاجات المهمه ان احنا نجيبها. طيب احنا دلوقتي يا بنات عندنا خزين البيت ده هنعمل له بند وهنبتدي اللي احنا نتكلم فيه. احنا دلوقتي عندنا خزين البيت بنخزنه من ايه؟ بنخزنه من دقيق ورز ومكرونه وسكر وزيت وسمنه وشاي، تمام. في انا بتكلم يا جماعه على اصحاب التموين. احنا اكتر عندنا في مصر ناس كتير قوي قوي بتاخد تموين، يعني قليل خالص اللي ما بياخدوش، وبالتالي اللي متجوزين قريب. انا عن نفسي كنت متجوزه بقى لي حوالي 4 سنين وشويه، داخله في ال5 سنين. بس انا كنت اول ما اتجوزت عملت بطاقه تموين وابتديت ان انا اخد التموين بتاعي، فكان بيوفر عليا كتير قوي. لو انت حابه ان انت تقدمي على بطاقه التموين هقولك تعملي ايه، بس ان شاء الله في مره تانية هقولك الاوراق المطلوبه وازاي بتروحي تقدمي. المهم يا بنات دلوقتي احنا عندنا الخزين البيت. احنا هنجيب ايه لخزين البيت؟ انا بتكلم دلوقتي يا بنات على اسره 4 اشخاص، تمام. احنا هنجيب 6 كيلو رز. 6 كيلو رز في 20 جنيه يعني ب120 جنيه، وهكتب لكم الميزانيه على الشاشه عشان تكون واضحه وتكونوا مستفيدين فيها اكتر. كمان هنجيب 3 كيلو مكرونه برضو في 20 جنيه يعني ب60 جنيه، يعني احنا كده بنتكلم في 180 جنيه. هنجيب كمان 3 كيلو 4 كيلو دقيق برضو ب80 جنيه. ال4 كيلو دقيق دول اعملي كل كيلو في الاسبوع، بجد هيوفر عليكي كتير قوي. يعني لو عملتيجي عيش او عملتيه اصلا لو انت بتاخدي تموين مش هتحتاجي عيش، بس هتحتاجي مثلا تعملي قرص كيكه حاجات من دي، اللي هو المعجنات بيتزا كلام من ده، فهتبقى حلوه جدا لكل اسبوع كيلو.
المهم كمان عندنا زيت، هنجيب ازازه زيت احتياطيه. طبعا لان زيت التموين الايام دي ما عادش بيكفي، احنا ممكن نجيب زيت التموين ده للقلي والحاجات دي، ونجيب ازازه كده حلوه نظيفه دي تبقى للطبيخ. تمام، هنجيبها ب60 جنيه. كمان هنجيب 3 كيلو سكر، لو انت كمان السكر يعني مش بيكفيكي هتجيبي 3 كيلو سكر، وعشان احنا داخلين على رمضان فهاتي سكر بزياده. فالسكر برضو في 20 جنيه، يعني ب60 جنيه. هنجيب نص سمنه ب40 جنيه، ونجيب علبه شاي ب20 جنيه. يبقى كده حلو قوي. لو انتي عندك بند السكر، انت عندك السكر بيكفيكي، بتاخدي حوالي بين كيسين او 3 اكياس من التموين، فالسكر عندك كفايه. ممكن تجيبي كيس واحد بس، وبال40 جنيه الباقي ممكن تجيبي مثلا قهوه او نسكافيه او الحاجه اللي انتوا بتحبوها. طيب الميزانيه دي كلها معانا عامله كام؟ عامله لا استنى بس، كمان هنتكلم في البهارات وكمان البقوليات. طيب دلوقتي احنا عاملين 70 جنيه للبقوليات. هنجيب رباع كده، يعني هنجيب مثلا ربع عدس، هنجيب مثلا فول، مثلا نص فول، كلام من ده. المهم ان انت تحددي مثلا 70 جنيه كده يكونوا ايه بقوليات. احنا مش كتير قوي، مش بناكل عدس وحاجات كده كتير، طبعا كل واحد على حسب. انا بقولك البند، وانت يعني شوفي اللي ينفعك وامشي وراه. تمام، فخلينا دلوقتي اللي احنا هنتكلم في 70 جنيه بس هيكون بقوليات. دي تقدري انت دي بقى تجيبي مثلا اللي انت بتاكلوه، يعني شوفي بقى انت بتاكلي ايه وهاتيه. تمام، وكمان هنحط 20 جنيه بهارات وملح. طيب هنجيب ايه بال20 جنيه؟ هنجيب ب5 ملح، وهنجيب ب15 بهارات الاساسيه. يعني بلاش بقى الكلام الفارغ اللي احنا عمالين بنجيبه. احنا طول عمرنا بنطبخ بالكزبره الناشفه والكمون والفلفل الاسود، الحاجات اللي هلت علينا جديد دي يا بنات. يعني نحاول ان احنا ايه ما نجيبهاش، او يعني لو فايض علينا فلوس ممكن احنا نجيبها، او نجيبها وقت الحاجه بس. ممكن على فكره ان انت تجيبي بهارات مثلا، بهارات الكبسه مثلا او البرياني. وبهارات الكبسه والبرياني دول ممكن اصلا ان هم يكفوكي عن حاجات كتير. او تجيبي مثلا مرقه دجاج، وبجد بتنفع قوي في البهارات اللي هي بتبقى فيها حاجات كتير. يعني انا بحطها في تتبيله الفراخ بتبقى خطيره، بحطها في تتبيله المحشي بتغنيني كتير قوي عن الخلطه بتاعت بهارات المحشي والحاجات دي. فانت هاتيلك مثلا ب5 جنيه اللي هو المرق دجاج ده، واستخدميه كالموضوع ده هيبقى حلو جدا. طيب احنا دلوقتي عندنا الميزانيه دي بتاعت خزين البيت عامله 530 جنيه. تمام، دلوقتي هندخل بقى على اللحوم. نحاول ان احنا نختصر على قد ما نقدر، وبرضه هنجيب كل اللي نفسنا فيه. انا عامله الميزانيه دي للحوم ب750 جنيه. انا اسفه لو بتكلم بسرعه، بس انا حاسه ان الفيديو ايه بيجري مني كده. المهم احنا عاملين ميزانيه ل750 جنيه. هنجيب ايه بيهم بقى؟ هنجيب سمك سردين ب40 جنيه، وهنجيب لحمه كيلو ونص من اللحمه بتاعه الجيش، هنجيب ب220 جنيه كيلو ونص قطع. تمام، وهنجيب كمان كيلو ونص اوراق ب150 جنيه، وهنجيب سمك صغير 2 كيلو ب80 جنيه، وهنجيب كمان كيلو مفروم ب160 جنيه. الكيلو المفروم ده هتقسميه على 4 مرات. وهتجيبي كمان كبد وقوانص ب65 جنيه، دي برضو هتكفيكي حلو قوي، وهتعمل لك وجبات جميله. يعني ممكن تعملي الكيلو اللي انت هتجيبيه ده على مرتين، هيحل يبقى جامد جدا يعني. هتجيبي كمان نص بانيه ب100 جنيه. الحاجات دي ان شاء الله هتكفيكي الشهر. ما تجيبيش فرخه كامله وتطبخيها كده وخلاص، لا، هاتي وراك لوحدها، صدور، كلام من ده، بانيه. الحاجات دي هتكفيكي وهتبقى جميله قوي. فالحاجات دي الميزانيه جميله جدا جدا ما شاء الله، وهتنفعك جدا جدا. الميزانيه اللي احنا عاملينها للحوم دي عامله 750 جنيه. تمام، كمان هتضغطي الاسبوعين في اسبوع واحد بالنسبه للخضار والفاكهه. فانت هتعملي للفاكهه كل اسبوعين هتجيبي ب60 جنيه فاكهه. طب احنا هنبدل الحاجات دي بايه؟ هنبدلها طبعا بالحاجات الحلوه اللي احنا بنعملها في البيت. يعني احنا بنعمل كيكات، بنعمل مثلا اللي هو اسمه ايه، مثلا بسبوسه بقى، كنافه، هنعمل اللي هو اللهم صل على النبي، اللي هو الزلابيه. الحاجات دي كتير قوي حلوه وبتوفر علينا كتير. تمام، فاحنا هنضغط الاسبوعين في اسبوع واحد بالنسبه للخضار والفاكهه. فاحنا هنعمل للاسبوعين ب60 جنيه فاكهه. هتجيبي بكل 20 جنيه، يعني هتجيبي كل صنف ب20 جنيه. تمام، البرتقال الايام دي حلو، اسعاره حلوه. الفراوله حلوه، كيلو وربع ب10. فالاسعار جميله قوي بالنسبه للفاكهه. فاحنا هنضغط الاسبوعين في اسبوع واحد يا بنات. تمام، وهنضغط برضو اللهم صل على النبي الخضار. الخضار برضو هنضغطه برضو في اسبوعين. فاحنا هنعمل لكل اسبوعين 180 جنيه خضار وفاكهه. تمام، الخضار الايام دي برضو كل حاجه ب10، فهيبقى اسعاره جميل قوي ومظبوط معانا. هنعمل بقى زي ما انا بقول لكم كده 160 جنيه ل 180 جنيه للاسبوعين، يعني في الاسبوعين في الشهر كله 380 جنيه.
هنروح بقى البند بتاع السوبر ماركت، ودي حاجه برضو اساسيه وجميله جدا، وبرضو هنحاول ان احنا على قد ما نقدر نقتصر فيها على قد ما نقدر. طيب هنعمل، انا عاملين بقى للسوبر ماركت 300 جنيه بس. 300 جنيه هيكفونا بقيه الشهر، وهنظبط امورنا وان شاء الله الدنيا هتبقى معانا زي الفل. طب هنجيب ايه بال 300 جنيه دول؟ هنجيب كيلو جبنه ب 65 جنيه. وطبعا احنا عاملين في البقوليات برضو، ممكن انتي تجيبي مثلا تزودي شويه في البقوليات تخليها 100 جنيه، وبحيث ان انتي تعملي يعني تجيبي اللهم صل على النبي مثلا كيلو من الفول التدميس او كيلو من الفول الطعميه، وده برضو بيشيل الجبن والحاجات دي كلها. المهم اللي احنا هنجيب ب 65 جنيه كيلو جبنه، وهنجيب كمان 100 جنيه بيض اللي هي علبه البيض، وهنجيب كمان لبن. كل اسبوع نحاول ان احنا نقتصر ونجيب كيلو واحد بس في الاسبوع، او نجيب 2 كيلو في الاسبوع، او يعني على حسب ما انتي تفضلي. يعني انا حاسباها على كيلو واحد بس، لان انا ما بشربش لبن ولا انا ولا اولادي، فاهميني؟ كمان هنجيب عجوة دي كمان حلوة جدا، لان انت هتعملي بيها حاجات كتير ووصفات كتير قوي. ممكن برضو في شوية لبن كده وتعمليهم زي اللي هي الخشاف بتاع رمضان والحاجات دي. المهم اللي احنا بند السوبر ماركت موفرين منه 60 جنيه. 60 جنيه دي ممكن اللي انت تزودي بيها البقليات، او تجيبي مثلا علبة حلاوة طحنية، مثلا كيلو جبنة لو قليل عليكي ممكن تجيبي 2 كيلو او كيلو ونص حسب ما تحبي، او مثلا تزودي في الالبان. زي يعني بصي انا مظبطه لك الموضوع على 300 جنيه. اللي انا اتكلمت فيهم دول عاملين بس 240 جنيه، الحاجات اللي انا قلت لك عليها بالظبط. تمام. كمان المنظفات بقى اللهم صل على النبي، عاملين الميزانيه ليها 65 جنيه. هنجيب ب25 كيس اوكسي، وهنجيب 10 صابون اللي هو السايب اللي هو اللهم صل على النبي من عندي الصبان عادي، مش هنجيب انواع او ماركات. تمام. وهنجيب ب5 كلور، وهنجيب كلور على فكره الريتل باين ب2.5 حاجه زي كده، يعني 5 انا هجيب لك 2 ريتل، و5 صابون للحوض. ممكن هتجيبي برضو يعني ايه صابونتين او كده برضو، او هتجيبي اللهم صل على النبي من التموين برضو بيبقوا ساعات يدوكوا صابون. تمام. وهتجيبي ب5 اسبونج و5 سلك مواعين. بس كده دي الميزانيه بتاعتنا ب1000 بالظبط، 1650 جنيه. بس انا عملت لكم 1700 جنيه علشان ايه تكون يعني الميزانيه ايه يعني عاليه شويه. المهم يا بنات ده كان الفيديو بتاعنا، وزي ما انتم شايفين كده الميزانيه بتاعتنا جميله جدا جدا. اهم حاجه التوفير والاقتصاد، وانك تكوني ست بيت شاطره تقدري ان انتي تدبري كل امورك. الحياة مش على اساس ان احنا بناكل وبنشرب بس، الحياة عامة فيها حاجات كتير، وفيها لازم ان احنا نفكر ونبدع كده في التفكير، ونحاول ان احنا نمشي امورنا على قد ما نقدر. يا رب الفيديو ده يكون عجبكم ويكون عند حسن ظنكم، ويكون استفدتوا منه باي حاجة. وزي ما قلت لكم ان انا مش عايزة اي فيديوهات وخلاص، انا عايزة فيديو يكون هادف، يكون فعلا بديكي فكرة، بديكي اقتصاد، بديكي ان انتي فعلا تقدري ان انتي تمشي امورك في عز الحاجة اللي بقت صعب العيشه قوي فيها دي. الله المستعان، والله يعيننا جميعا يا رب، ويقوينا ويقوينا كده على اللي احنا فيه. بعد بقى كده ما خلصنا الغدا وخلصنا الكلام في الميزانيه بتاعتنا، طبعا انا اسفه على الهيصه اللي جنبي دي، بس ولادي مش راضيين يسكتوا ابدا. المهم بعد بقى ما خلصنا كان عندي مواعين كده كتير كده محترمه بتوع ايه غدا وفطار. كان عندي كده شويه مواعين محترمه، قلت بقى اللي انا ايه اغسلهم كده معاكم ونتشجع برضو ونتنشط. وبعد ما اتكلمنا في الفيديو ده، يا رب الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه باي حاجه. وزي ما انتم شايفين، بس بقى يا ابني منك له استغفر الله العظيم. المهم يا بنات ان احنا بقى زي ما انتم شايفين كده المواعين، انا اول حاجه طبعا بعملها اللي انا بغسل الكوبايات. وزي ما انتم شايفين الحوض عندي مليان، وانا ما بحس ان انا اول ما بدخل مطبخي والاقيه كده بحس ان انا بصوا يعني في حاجه كده نزلت عليا كده خلتني ان انا اتصدم، مش عارفه ليه. المهم اكيد كلنا كده، واكيد كلنا بيجي علينا ظرف. انا عامه لما بخرج بره ما بقدرش ان انا اعمل اي حاجه في البيت بعد كده، فممكن ان انا اسيب بقى البيت كده يضرب يقلب لحد ما ارتاح خالص. لان انا يومي اول ما اخرج كده الصبح مشوار مفاجئ من غير بقى ولا فطار ولا قهوه ولا شاي ولا اي حاجه كده، بيبقى اليوم كله استغفر الله العظيم. المهم بقى زي ما انتم شايفين احنا كده بنشطب كده المواعين بتاعتنا. وعايزه اقول لكم ان انا يعني انا عندي مشكله مع الاطباق اللي هي الاطباق والكوبايات اللي هم الازاز والحاجات دي. عندي مشكله ان انا اعصابي ما عادش مش عارفه في ايه في ايدي من ساعه الشتاء والجو الصعب ده. اعصابي ما عادش اللي هي بتستحمل حاجه، فما عادتش اللي انا بقدر ان انا امسك حاجه تقيله. ف
عاوزه اغير كل الحاجات دي واجيب ستانلس صراحه. بس مش عارفه بقى، يعني خطوه هتبقى صعبه كده عليا شويه، لان انا ما بحبش اشوف شكل الستانلس كتير. ولكن ده يعني خلاص انا مجبوره على كده، لان طبعا الولاد عندي مدمرين الدنيا، وانا اعصابي اصلا والشتاء والحاجات دي، فعامله كده زي التشنجات كده في ايدي، ما بقدرش ان انا امسك حاجه كويس. فمش عارفه بقى، انا بفكر ان انا اجيب، وبفكر ان انا استنى شويه، بس صراحه حاجات كتير قوي بتتكسر مني. يعني انا كل فتره اروح اجيب شويه من الاطباق الصيني والحاجات دي، بس بيكسروا. بصوا هنا البراد ده كان جوزي غالي فيه لبن، والبسبوس بتاعه ده اتحشر فيه اللبن، ومش عارفه ان انا اطلعه خالص. يعني انا حتى لحد النهارده سيباه يتنقع، وكل شويه اغلي فيه ميه واكبها عشان ال يعني اللبن اللي هو محشور بين الزوايا ده يطلع، مش راضي يطلع ابدا. فمش عارفه بقى اعمل فيه ايه، بس هحاول برضو كل شويه اغلي كده في حاجات وكده وارميها. مش عارفه اشرب شاي من يومها والله العظيم، عماله بشرب نسكافيه باللبن وخلاص، وبعمل اللبن في اللبانه وخلاص. فبس كده زي ما انتم شايفين خلصنا الفيديو. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه واتشجعتوا واتنشطوا وخدتوا فكرة كده حلوة وتفيدكم. وطبعا اسفة على التأخير، بس بجد بجد الفيديو ده اخد مني وقت كبير قوي علشان يعني ينزل معاكم بالشكل ده. مش عارفة بقى، يا رب يكون الفيديو عجبكم في الاخر، ويكون شكل الفيديو اصلا عجبكم، ويكون الافكار كمان معقولة، وتكون يعني مناسبة ليكم. الميزانية يا بنات ل4 اشخاص، تقدري كمان انتي تطلعي بقى، انتي عندك اكيد يعني بتاخدي مصروف مثلا 2000، فانتي بقى عندك كده 300 جنيه دول بقى ممكن تعتبريهم لاطفالك، مصاريف ايديهم كلام من ده. لان طبعا احنا عندنا الولاد، حاسب يا بابا، بياخدوا مصروف في ايديهم، هم رايحين المدرسه وهم رايحين الحضانه والحاجات دي كلها. فانت ممكن ان انت برضو ال 300 دول انت بقى يبقوا في ايدك كده، لو رايحه مشوار مثلا هتدي لاولادك مصروف يومي، حاجات من دي طبعا. او لو انت بقى عايزه تجيبي حاجه رمضان، عايزه توفري حاجه، ممكن تحطيهم على جنب اصلا وتوفريهم زي ما اتكلمنا قبل كده في فيديو التوفير. فالمهم ان احنا نمشي امورنا على قدنا ونظبط امورنا على قدنا. فبس كده يا بنات، اكون وصلت معاكم للنهايه. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش لايك واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا على الكل، وكوني ليا اخت وصديقه وحبيبه في قلب القناه بتاعتي وتدعميني. واشوفك على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.